هيا جماعة نوريكم فخافاك تعلم كيفاش تعمل في العصبان. So klein. Ja, so klein. Ja, gut. Ist morgen fertig, oder? قلت لك على اساس بعد غدوه نكمل ناس نكملهم في المانيا مع. Oh, Mach Frau mal Wagner. weiter. Ja, lass sie machen, lass sie schneiden. Ach, schön. Und Frau Waage, hast du geschafft? Ja, nee, ja. Ist noch viel. Aber das geht doch beim Kochen alles sowieso kaputt. Mhm, ja. Ohne Stimme. دو دودو يعطينا كلمة دودو، اعطي كلمة خالتي، اعطي كلمة. الو الو، ترى هاي وريني. لا لا، مش ماما، ني ماما، ني. الو الو، تشيز. هاي هاي يا دودو، هاي. ايش ايش؟ نسيتي هذا؟ مربوطة راك. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. اسمعني امها تفضحنا. بسم الله على دودو، بسم الله بسم الله بسم الله. Könnten Sie bitte deine Erfahrung mit teilen? Welche Erfahrung hier mit dem Schneiden? Ich muss hier so schnippeln. Was es ist, weiß ich noch nicht. Ich lasse mich überraschen. Und das wird nicht gekocht, sondern in den Mörser reingemacht und zerdrückt. Ja, zusammen. Das Und ist Dawara. ja, Sag mal Dawara. Dauer, Dawara. Dauer, Lauer. Dawara. Ja, Ja, mach das ist Schritt. so. Ja, das ist Aber du hast geschafft, super. Weißt du was? Den ganzen Tag habe ich nichts getan. Da habe ich hier auf den Arsch gesessen. Geht's am Abend, werden die Frauen fleißig hier. هاي وينكم؟ شنو احوالكم؟ شنو هي الامور؟ مشني فرحانة حتى طرف. مروحة ان شاء الله غدوة كان عشنا لتونس، اليوم اخر نهار ان شاء الله في تونس. كيفاش تعديت ال vacances في ساعة في ساعة سيلو تفهموا شيء. والله ديما اخيبا في الحاجات هذوما انه الجاية محلاها والمروح ديما مش فرحانين، ديما ديما. الحمد لله كهو، ديك هي الحياة. لان كل يوم قضيتنا باش نكملوهم في خواجة، ديك هو باش عندنا نعملو. ان شاء الله في عودة قادمة. ربي يرد غربتنا على خير، ربي يفرح قلوبنا باللي يزيدنا يا ربي من عنده نعمته ويهدي كنيقة. كل جمعة يروح كل week-end لتونس. أنا عملتها كل شهر شهرين باش نعوضها كل week-end خير. الحمد لله كهو، هذيك هي الحياة، هذيك حياة العملية. نصبحوا نخدموا نرجعوا كالعادة routine. vacances الجاية إن شاء الله على قريب. كهو. اي يا جماعة، اليوم اخر نهار حسيتو في تونس، غدوة مروحين ان شاء الله. كيف ما قلت لكم، هانا هابطين نكملوا في قضية Frau Wagen. امي وين شنو باش تاخذ Frau Wagen؟ Marmelade. شنو باش تاخذ؟ Marmelade. Marmelade، تحكي عن ال Marmelade، هي تحكي على المعجون شو Marmelade. حسيلو هيا Frau Wagen. Wo gehst du jetzt, Mutter? Immer weiter. Ich gehe jetzt zum Markt. Shoppen. Ein bisschen gucken. Ja. Aber ganz ruhig. Hallo. احوالك؟ لاباس؟ عايشة اختي، vorsichtig. حسيلو ماشية باش تشري طرفة زيت و كهو، غدوة الصباح nach Deutschland. Bonjour، وينكم؟ ان تكونوا بخير يا ربي وصحة وعافية. عدنا والعمد أحمد في ألمانيا، رجعت الحمد لله، وصلنا لاباس. تعبت شوية في السفر المرة هذيا، غادي مش وحدي، معي Frau Wagen. Sinon الحمد لله وصلنا بخير. منين باش نبدأ؟ مشني عارفة. بس اللي توفقت ركحت اموري، قلت خليني نركح التليفون نحكي معاكم باش نسكر به ال vlog متاع تونس، ندخل بكم بعد ال vlog جديد لما نتاع راس العام تاع ايطاليا ولا حاجة اخرى. حسيلو تونس هي تونس كالعادة، تونس ما تشبعش منها، قد ما تقعد ما تشبعش منها، ما تقعدش نهار شهور وترجع، لأن الرجعة صعيبة، ديما الرجعة صعيبة. الحمد لله هكا عدت في ساليتو، حسيتها voyage مصر حسيته أكثر، voyage تونس تعدي لي فيسا ولا كيفاش تونس، يمكن زيدا مانيش وحدي خاطر مع Frau Wagen. معلش نسيلو هي مروحة زيدا مسكينة كالعادة متأزمة، متأزمة زوزة جايين بالسيف. أمريكا هي هذيك هي الحياة. déjà روحت منا متغدو نخدم منا كيما العادة والعويد، ما فماش اختلاف في ألمانيا من تحط ساقك الخدمة معناها. وانا حاجة ندمت عليها المرة الجاية باش نعملها، معناها لازم نخلي وقت بين اخر نهار وبين الخدمة. انا حتى اخر نهار باش نرتاح فيه معناها لهنا مخي يستوعب لي انا روحت، ما نخليهوش، نحب نستغلو وانا في voyage في تونس، نقول راني باش نرجع نخدم direct. شوف نخليك نهار نهارين ذوك نروح فيه من تونس، نرتاح فيهم، نرقد، نستوعب، فهمتوا؟ مش كي من هكا نروح نصبح نخدم أمة غدوة. حسيلو déjà انا تو نصوركم بعد بنهار ملي روحت، خاطر تعرفوا ملي روحت أمة غدوة من وقتاش خدمت من 6 متاع الصباح ل9 متاع الليل، من 6 متاع الصباح ل9 متاع الليل. صوروا البارح في تونس ومن غدوة روحت حسي وصلت للدار zone هكاكا ل12 من الساعة متاع قايلة. أمة غدوة قمت من 6 متاع الصباح بديت نخدم حتى 9 متاع الليل، donc روحت طول رقدت، واليوم هاني مازلت كيف فقت باش نصور معكم الكل. الحمد لله على كل حال. كلي ندمت عليه الفازة، عرفتك اللي حطيت الخدمة direct وضغط أول ما نروح من ال voyage تحسها متركيفيش، يعني مازلت ماكش مستوعب، مازلت ماكش مخك مش متقبل، عرفتو تعملوا choc ولا كيفاه. Voilà تو هاني نحضر في فطوري، مايكا فطوري ريحة الوالدة خبزة أمي. باش نسخنها نحط شوية زيت هكا، زيت نضوح، زيت جديد هكا عبيت تمر، الحمد لله والشكر لله. Sinon اليوم نخدم بالليل، عندي grand ménage هذايا لازمني دبشي، صدقوا دبشي من voyage مصر. عندي دبش مازال، معناها حاجات تاع مصر كل، وعندي دبش بتاع تونس توا، دبش وقضيات بتاع رمضان واحد، الدار كلها bagage لازمني ذي كل ننظمه. هذا الكل نحاول max اليوم، خاطر اليوم اكثر وقت عندي يتسمى قبل ما نمشي نخدم، معناها كان نهار كامل قبل ما نمشي نخدم بالليل 8، donc نستغل فيه ركح اموري الكوليكا وكهو. معناها فضي الفاليز باش نعبي دبشي نتاع ايطاليا كهو. Sinon عملنا عظيمة. شوفوا كيس كان قوة توا ايامات ذوما Feiertag، يعني كل شيء مسكر، وانا ما لقيتش حسابي مثلا كيما فصل الحليب الكل. قمت الصباح ما لقيتش عندي حليب باش نعمل قهوة عربي عادي. بن بنيد، ريحة البن بنينة فايحة، البن تاعهم بنين على الاخر. بلا مانيش مغرومة بالقهوة الكحلة انا الحق، ما ريحة البن تخليك بالسيف تشرب بالسيف. كهو هذا يجيني لهنا. شنو نشربو في كيس ام كلثوم؟ شوف زيت فزيت هذوما من مصر محلية متاع ام كلثوم، ياسر مزيان. هو صحيح الهوا غلاب، تك تشرب شوية قهوة مع كعبة حلو ياسر محليهم. لا ما عملت برشا انا قهوة. عندي دبش باش نغسلوه زاده، دبش باش نغسلوه. مشينا غدوة، عندي ما تعرفوا عام جديد عاد باش يدخل، donc لازمني انا ننظم دبشي وكل شيء متاع ايطاليا، ونخلي شوية وقت باش نركع فيه اموري افكاري قبل ما يدخل عام جديد. نعمل refresh المخي، نشوف شنو صار 2025، شنو بيلزمني نكمل 2026، شنو باش نعمل 2026. ال vision board نتاعي نحضرها، ال calendrier، الحق الحاجات هذوما انا كل عام نحب نعملهم ويهموني برشا، وتهمني حتى كالقعدة هذيك قبل من عام لعام بيني وبين روحي نكونترولي الجو وكالفازات الكل اللي كالتعدوا عليا والقرارات الجديدة. ذوما من الحاجات توا اللي لازمني انا حطيتهم، لازمني بالرسمي نعملهم قبل voyage ايطاليا. voyage ايطاليا déjà نروح بعد العام الجديد، راس العام باش نعدي غادي، نمشي قبل راس العام باش نعدي راس العام غادي ونقعد بعد راس العام. Donc كي باش نرجع déjà داخله في العام الجديد، نحب déjà كي داخله في العام الجديد عارفه روحي حاضره، ما ندخلش هكاكا باش تبدا امورنا واضحه معناها كل شيء. Voilà voilà في الخدمه كي مشيت صدقوني نخزر لهم نقول ربي وين انا مش مستوعبه. تصوروا انتم روحت اليوم غدوه 6 نخدم في ال pause، قول يا ربي شكون هذوما مخي مش مستوعب. عرفتو من مصر لتونس déjà اقوى جوج من ذي حاجه اخرى جمله تقراك في المانيا في وسط الخدمه ميسكتوش هما لا pause لحد شي، يحسوا هما يحكوا انا ان شاء الله يسكتوا راسي زدت مش مستوعبه. انا في المانيا يحكوا معاي نحكي بالالمان. Heureusement Frau كي روحت معاي معناها قعدت نحكي بالالمان عرفتو. اما بعد شهر Urlaub كي ترجع راهو لالمانيا تحس روحك رجعت بالصفر لغوي صفر في الخدمه، صفر في البلاد، يلزمك معناها اقل حاجه نعرفش هنا مده باهيه جماعه جماعتين مخك يبدا يرجع معناها تحلك ال dossier الالماني ويبدا يخدم على روحه. حاجة عادية يعني استانست بها Urlaub الطويلة هذه الحاجة من سلبياتها معناها. تعرفوا أكثر حاجة فك ال bagage كي تبدا تحلو كي تروحوا من تونس. عولت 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 كهو رمضان على الأبواب، تو دخلنا في شهر رجب، شعبان نقرا 60 يوم نلقى رواحنا في رمضان. ان شاء الله ربي يوصلنا وبلغنا رمضان صحة وعافية، احنا وعائلتنا وحبيبنا ان شاء الله يا رب. دي اهم حاجة. وانا بطبعي معناها جو رمضان برجولية نحب لهنا مخليش روحي معناها خاطرني في غربة وحدي لازمني نقعد عادي يعني صايمة ناكل يجي. نحب جو رمضان، نحب جو رمضان نعملو قدرو، فهمتو؟ الحقيقة عبارة في تونس مش ما نحسوش déco يعني ديكور ناخو تاع رمضان هكا، نحاول الماكلة التونسية معناها تبدا عندي كل شيء، مش كي نشتهي حاجة كيما في تونس نعملها. voilà يعني حاجات هذوما بالنسبة لي انا ما فيهمش. انا فما العادات نتاعي كيما هكا والتقاليد، حق ما نجمش نبعد عليهم. في دارنا ديما كل رمضان امي تاخو، عرفتو فما ريحة رمضان، عرفتو تاخو حاجات جديدة، الكوجينة تتحك قبل رمضان بالباهي زادة. هذوما كلها نحب نعملهم ديما لهنا، عرفتو حاجات جديدة، معون، كل شيء معناها جبال رمضان، مش كان الصيام معناها قرآن، الصلاة، كل شيء معناها كل ما هو بالحق ينجم يعاونك لهنا في الغربة اعملوه، على خاطر sinon باش تصعب على الاخر. على خاطر رمضان يحب، نحب ولا كرهنا، رمضان يحب اللمة، رمضان يحب العائلة. في تونس قليل تلقى شكون يعدي رمضان وحده ولا ما فماش جملة معناها بيت معناها عائلاتها كل شيء. donc profitez وحاولوا تعملوا ال zone confort نتاعكم، la zone de confort ماهيش ساهلة واحد باش يعملها، اما مع الوقت تلقى شوي شوي بديت تعملها، عرفتو؟ تاني في رمضان نشوف معناها عندي صاحباتي لهنا، عندي معناها عباد معايا معينة نحب نعدو رمضان مع بعضنا، مش العباد الكل. donc كلي تحضيرات déjà انتي باش تجي بحذايا، تجي بحذاك، باش نتعشاو مع بعضنا، شنو نطيبو اليوم، كل الجو هذاك. يعني عندك عائلة صغيرة اللي عملتها في ألمانيا باش تنقص عليك غربتك. voilà، مع العلم اني مش نعدي رمضان الكل هنا انا، كان عشنا ان شاء الله، كان عشنا باش نعدي النص الاول هنا والنص الثاني في تونس normalement، اقل حتى النص الاول ولا النص الاول، نسيت ال vacances تاعي وقتاش خديتها. المفيد بسم الله. جبن هذا من بالبابريكا، gegrillte Paprika، فلفل كاين مشوي كل شيء بنين على الاخر، جربوها. كها donc حتى كجمعتين هذوك ان شاء الله حتى نهارين باش نعديهم لنا، نعديهم كيما يلزم.